في المشاركة ديالي في لالا العروسة عيطوا ليا بروبوزاو عليا، انا ما جي با اكسبتي في الاول، جي با اكسبتي غير المهدي، زعما قلت له ما نقدرش، سي شي حاجة اللي ثقيلة ما نقدرش نهزها بوحدي. فاش كنت كنمشي عاوتاني عندهم تيقولوا لي راه زعما كانوا كيزيدوا يخلعوني، فهمتي؟ دونك ما كنتش مقتنعه بها وكنت خايفه منها بزاف، جيت تخو ستريسي، ولكن حاولت الحمد لله نتحدى راسي، نتحدى الناس، نتحدى الهضره ديال الناس كما قلتي لي دابا. فالناس اللي كي تيقولوا دي كومونتير خايبين هذاك الراي ديالهم، ولكن انا مفتخره براسي الحمد لله، انا غدا وتنجح، و اللي بغى يقول شي حاجه صراحه يقولها. انا كان دائما مي بارون كيقولوا لي شوفي الهضره اللي زوينه اللي كتساندك اللي كتزيدك القدام اللي كتشجعك، اما الهضره اللي غادي تطيحني فايش تفيدني فوالو. سورتو انني ما كنتقلقش فاش كنقرا دوك لي ميساج، فاش كنقرا دوك لي ميساج وكنلقى بصح شي حاجه اللي باغ اكزومبل كانوا تيقولوا كتقول بزاف، ماشي مشكل علاش كنقولها اتونافي، ماشي مشكل، كنت نقولها لهذوك لي كانديدا باش مساكن نبرد عليهم ما يتقلقوا، سيتي اون مانيير باش انا نبرد عليهم، ما فيها باس ماشي مشكل، تاخذوا نقاط في بلايص واحد اخرين، فهمتي؟ دونك كون كانوا بلوز انتيليجون كانوا غادي يفكروا انها ماشي مشكل باش نبرد مساكن على دوك الناس اللي ربي اللي عالم بهم وباغيين يربحوا ما باغينش يخرجوا من داك البرايم، فهمتي؟ والناس اللي كيساندوني الحمد لله لي كومونتير زوين كانوا كثر كثر وكثر وكثر وشجعوني بزاف، الحمد لله انا فرحانه بالمستوى اللي كنت فيه في لالا العروسه، وان شاء الله نعطي ما اكثر. من الطرائف اللي وقعوا في التصوير هي في العرس، كانت الكوتشه تقول لي في ودني صافا فاش تقولي هاد لا بارتي صافي حيدي، وانا تنقول لها لا، تنقول لها لا باش تنقدم شي شونتور تنجلس نشطح، شطحت ودردكت وزغرت كلشي درتو في داك العرس بحال معروضه. انا نقول لك علاش، حيت فاش كنكونوا معروضين شي عرس ما تنمشيوش غير باش نقدموا العرس، انا بغيت نحس بداك العرس ديال بصح، ما بغيتش نحس بداك العرس بحال انا غير كنقدمه وكنمشي نجلس، سي با ان تروك ريال. دونك انا كنت فرحانه الكوثر وعبد الرحمن وقفت معاهم وشطحت معاهم بحال وحده من عائلتهم، بحال تقولي صاحبه كوثر ولا صاحبتهم جوج هي وعبد الرحمن، ففرحت معاهم وشطحت معاهم وزغرت ليهم وشيرت ليهم وما فاش كانوا في العماليه وساندتهم وقفت معاهم، ف هذه صفاء حبيركم.